تمسكن أملاخ لذيذ صحني عسدت هاجر كله ميركني كابيتي بيتكا كلا غيريك بمحرت كاجن حاجو زيدا مكا تمسكن أملاخ لذيذ صحني عسدت هاجر كله ميركني سلام كوارات فاميلي ناي يوتيوب channel تخاتاتلتي كمينيهم أنا كو سلام يزغير مسكن كنت سلام زلخوا سلام تكون لي ناي كل جزي تومنيتي كوارات فاميلي مالتيو امباركاس انقاو صحكم لورحو بعل قدس أبونا أمناركو لكم ميدلي بعدن بارخان حالونا يكون زغير أملاك دما حسب لبنا أسميرو لحدنا من السنة زت أسرو حواتنا دما زفتحلو دمزم زطفو أحواتنا كا نسمعلو ورحو بعل قدوس أمناركو بنا يخوننا فلوك ميدالي ومالتيو بزاقات أمكا أمناركو بي لعلمة انزخورو عوي بعاليو زتولد كلا علتيا مالت عامتي يكونس زتولد كلا علت أمناركو بيك علاي لعلمة انعوي كور أيما إزغير أملاك نسكنالو يزحي مالتيو بيسب نامباي لما عنتي مرنا كا بزحلفك حزلكم ما زينا رأي جن أكفي أكلت كلمي لما عالتكن قلت إجارة لك قلت لكم إيه حزلكم ما زي مالتيو كريمي دوما نايتان علي حديث زكونكم لايك شير سبسكرايب نغوركم بيسوكم بيسيكا كنت رمضانا تريتكم أي فلن نكلكم ميدالي تقول لكم برتاحة كولي بيازا مسكن يأني لكلكم ميدالي مالتيو امبارغاس نايلو مانتي تحستنا كا فقرن امنتن حدد يوم بزيلي حزلكم ماتع نسوون كساب مدرشة نسايز انحوك لكم ميدالي لاو قبلكم يا سنايز انحيت فقرن امنتن حدد يوم حد اوان حد منتي نحن تقال بمولو لبا يفكرا نبرا نعا زي قبر نجر اي نبرن قطني زحفالا هيابات دما يعدقلا كل جزء دما عزيزي زفكرك يبلا نبرن اتا قالون تفوتو نبرت جن حدا عبيز اقام نبرن اتي منسي نسا تبلو نجر اي امنانيه يبلا نبرن تلوفين مسدولت مسمين نركي يبلا مسعرقتاي كتصاوت لنيرا رقيت انيا دخي يبلا مسأتهم كم زنبركي رقيت انيا دخي إلوي ترطران حدا معلتي إتا قال كلت نايش مع برهان حزا مزت إتا حنتي شمعان فقري تبل صحف نبرت إتا خليت دما امنت تبل نارت إتا فقر تبل شمعا ولعت تامو إذا شمعا إزعا نتي نعاي زلكي سمعيت توكليا بتعمي تبرح على بولتهم قصيلا دما نتا امنت تبل شمعا ولعتا دحريو بحيل نفاس اتيناي امنت شمعا عطفتا اتا قال دما كمزي بولتهم تعذبك الله خادو امنت مستفت فقر بينو كتقالس ايتخيلن يا بزي امنت سلو فقر دما بزي امنت زلو فقر دما كمتي بزي مسرس زيتا حانز هنزايو نفاس مسمز انت طفيو اتي امنت دما اتي فقر دما بزي امنت يفرس مالتيو كافتا معلتتا جمرو اتي مانسي حدا عوي مستر تردو فقري نلبي كم زهوك فقري للبي كم زهوك يقبر امنت دما جن لبي سلامن عرفتن إيهاب إلو أمانة امنت زيبولو فقري نفاس كم زيبولو سبيو كلتيهم بحادة انتي زيتو قعازو دما قعزوناي سآي ايار إزيات مصر بيتسن حزار لالتيا مالتو تردئكم كم زخون تسبا يقبر بزح معلتو وانيا بزاواناي
ብዙ ብዙሕ ዛንታታት ብዛዕባ ናይ ፍቅሪ የምፅልኩም ነረያ ኣብዙ ቀረባ ግዜ ድማ ላላ ሕድግ ብለየ ማለት ስራሕ ምስ ዘብዝሐ መዳም ገለሲ እዚ ቃፂለዮ ነበርኩ ቀድማይ ክፋል ካልኣይ ክፋል ልዕላል ፍቅሪ ገላ ነብል ብዙሓት ሒዘልኩም ይመፅእ ነረዮ ግን በቃ ኣብዛ ዓዱ እዚ ልኮነ ስራሕ ትምክር ሞ ክሳብ መጨረሻ ኣይትሳኩዐ ማለት በቃ ሕዚ ፅባሕ ክሰርሕ እየ ቪድዮ ትብል ሞ ካብኡ እንድሕር መዳም ሱቅ እንድሕር ዘበለት እቲ ስርሒ ኢላ ክትእዘካ ከላ ትስራሕ ሓዲካ ላው ናይ ዩቲዩብ ወይ ከዓ ላው ናይ ፌስቡክ ክትሰርሕ ስለዘይትኽእል እየ ኣቋሪፀዮ ማለት እዩ ቤተሰብ ሎማዓንቲ ግን ሕፅር ኢላስ ንእሽተይ ትምህርቲ ዝበልኩላ ንእሽተይ ድማ ዝተረደትኒ ስለዝኾነት እያ እዛ ፅሑፍ ሒዘልኩም መፅእ ሎማዓንቲ ማለት እዩ ኣብ ቀዳማይ እኳ ብጣዕሚ ፅቡቅ ገይረለ ገሊፀየ እየ ተረዲእኩም እንትኾኑ ተስፋ ይገብር ማለት እዩ ቅድሚ ኩሉ እምነት እምበር ቅድሚ ኩሉ ፍቅሪ ኣይኮነን በቃ እምነት ዘይብሉ ፍቅሪ ይፈርስ እምነት ዘለዎ ፍቅሪ ከዓ ፅኑዕ ብምዃኑ ብቻ እዩ ለኣና ዘረድአና ማለት እዩ ቤተሰብ እና ብዙሕ እኳ ኣሕዋተይ ወላ ብውሽጢ መስመር ወላ ብኮመንቲ ብዙሕ ተተዋዕወን ኢኹም ብፌስቡክ ከዓ ብድምፂ ክትሰርሕና ደስ ይለና ገለ ትብሉ ብዙሓት ኣሕዋተይ ኣለኹም እና እትወና ብድምፂ ግልፂ ገይረ ክናገር ዋላ ብፌስቡክ ዋላ ብዩቲዩብ ለሲ ሰዓት ብጣዕሚ ይላሓዝረኒ ብጣዕሚ ማለት እዩ በቃ ሕዚ ናይ ሰዓት ድቃስ ይሰውየ ገለ እየ ቪድዮ ዝሰርሕ እምበር ኣብ ዝነኽቦ ገዛ ዕረፍቲ ስለዘየለይ ብኸምኡ ከዓ እየ ኩሉ ግዜ ብድምፂ ከይሰርሕ ብሕልፍላ ብፌስቡክ ማለት እዩ ብኸምኡ እየ ዝድሕር እምበር ብካልእ ፀግም ምዃንኩ ኢና ሎማንቲ እዚኣ ትመስል ብካልእ ሞዳይ ክሳብ መፀኩም ደሞ ናይ ቻናለይ ሓዲሽ ዝኾንኩም ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ናገርኩም ቤተሰብ ኩኑ ቤተሰብ ከዓ ከምቲ ልሙዳና ፅሬትኩም ኣይፈለኒ ክለኩም ይደለይ እና ምብርታኩም ኣይፈለኒ ትገብርለይ ኣለኩም ደማ ብውሽጢ መስመር ይኹን ኩሉ መዓልቲ ተጅህልኩም ተባራትዕን ኣሕዋተይ ካብ ልበይ ዘመስግን እየ ለክለኩም ደለይ ይመችኩም